سكان مدينة برشلونة ثاني أكبر المدن الإسبانية دعموا فكرة الحصول على حكم ذاتي كامل، وذلك في تصويت جرى الأحد في استفتاء غير ملزم حول إن كان الجزء الشمالي الشرقي من إقليم كاتالونيا سيحصل على الاستقلال عن إسبانيا. وقد صوت أكثر من 90% من أصحاب حق الاقتراع لصالح التمتع باستقلال كامل عن الحكومة المركزية في مدريد، وبلغت نسبة التصويت نحو 21.5%. وقد نظم الاستفتاء متطوعون، لا سيما وأن الحكومة الإسبانية لا تدعم استقلال الإقليم والذي يسكنه 7 ملايين، كما أنه الأغنى في البلاد.